ما أمضى، معقول تشتي بأبو تدلج عالدنيا كلها، معقول كل شي معقول مع البوس. شو هالزحام، كأنه حدا ناشر غسيل فوق أو شي، والله العظيم تعبينا. لا عشان هو هذا أكل هوا، هذا شو هالحكي؟ والله العظيم ليك عبيتونا وحياة الرب كأنه واحد قاعد مع أولاد صغار. شوفي واحد ما بيتهنى بمطعم. عفوا، هو اللي عم يرش لك. ليك ليك هون انا لي ساعة والله العظيم قاعدين عم نتسلى يا زلمة. انا ما دخلني، انا ما دخلني، انا ما دخلني يا الرب مو ظابطة. حبيب ما دخلني، انا ما بعرف كيف اجى وراي هذا. لا ما نط، بس انا ما عم كذب حبيبي، ما دخلني، انا ما عم رش حبيبي. عم تضحك هيك، عم تضحك. شو دخل يعني هاي، شو دخل هاي؟ انت عم بترشنا كمان ليك والله العظيم شاشاتني، تعبى الموبايل يا زلمة من ضربة الشاشة. لا صار الحكي هذا حبيبي، هذا كان عم يرشك مو انا. انا؟ ليك كيف عم توصلني؟ الكذب، اوعى الكذب حبيب، هذا كان عم يرش. ما بعرف انا ما انا اللي ما بعرف. مظلي بالزريعة. الله يجبر بخاطرك. هذا شكل واحد بريء حبيب، صار له ساعة مرشك، انا ما دخلني والله العظيم عيب وحياة الرب عيب بقى، خلص شو الحركات هاي؟ انا ما دخلني. لا خلص بقى حركات اولاد هاي، خلص هذا مو لك، خلص عود اخي، هذا مو لك، لا يا ريت لا تمزح معنا، عود خلص تفضل انحلت. يلا يلا خلص عيب على طول الشتي، لا تغلط بعد اذنك، عود تفضل على الحركات يا زلمة. خلص بقى خلص، هي فردك خليه معه، خلصنا بقى حركات اولاد. سوي الفردي وما فردي والله العظيم عيب. حبيبي حياة الرب مو انا. انضرب الجوال، لا اله لك هيك بيرجع بيحطها بالزريعه يا حرام. عرض شو انا ما عم كذب معلم، ما حلو والله العظيم عبيتنا. سؤال، انت شفت؟ والله العظيم عبيتنا، بدنا نقضيها مثل ولاد صغار نحن. انا خلي منت علينا، انت اللي كنت عم ترشه مو انا. انا عم رشه؟ عم تتبلاني الي انا؟ الله يسامحك. انا شفت الفرد. انت شفتني عم رشه؟ انا لو شفت الفرد هون كنت دغري تبليته الي. شو عرفك انه ما هو زته ولا ما هو حطه؟ امتى حرك لي شيء لحي؟ انا ما بعرف، انا حبيبي ملتهي بالجوال. والله العظيم ما حلوة ليك بقى يا زلمة، خلص كل واحد يلعب طاولته، جايين نلعب اولاد صغار، خلص خذ للفرد صادر له اياه. انا جاي ريح شوي وروح، جاي تتبلون بشغله انا ماني عاملها. ليش عم ترش بالمي؟ شو بقى؟ هذا اللي كان عم يرشك، بعدين زتها زتها هون علي. انا؟ طيب سؤال، شفتني انا عم رشك شيء؟ طيب اخي، انت هربان من المدرسة يعني عم ترش وتحط بالفرد بالزريعه، شو بقى؟ مدرسة شو حبيبي؟ شو هالحكي يا؟ فرد ولادي. شو هالحكي؟ انت لو طولك والشنبات هيك كنت اصغر مني، انت احلى ونشوف. لا تحكي على الشنبات. لا تقول الشنبات ما شنبات، لا تحكي على الشنبات بتضرك. ها؟ ما كنت صغير ما كنت عملت هالحركات. انا عم بعمل حركات؟ حركات ولدني هاي، حركات ولدني. شو مخرج شو فرد جايب لي فرد عم تلعب فيه مية يا زلمة؟ عفو اسف، جايب لي فرد عم تلعب فيه. شو الحركات هاي حبيب؟ ليش عم تفسر؟ روح ولا؟ روح من هون. انا عم تقول لي ولا؟ روح من هون. انا عم تقول لي ولا؟ الله يسامحك، الله يسامحك. شو الخري؟ انت غلطت، انت غلطت، انت غلطت. انا بتعرف اللي بيغلط معي شو بصير فيه؟ انا بتعرف اللي بيغلط معي شو بصير فيه؟ نزلها. اللي بيغلط معي بتعرف شو بصير فيه؟ شو بيصير فيه والله؟ بتعرف؟ لا ما بعرف. بعتذر منه، بقول له حقك علي. ها؟ ونحن منصة reaction وانا عم بعمل معك مقلب صغير انا وحمد سوا، وحبينا نمزح معك مزحة صغيرة. مسخرة يا زلمة، شو هالمسخرة هي؟ انا وحمد سوا. هي مو حركات. انت عم تتفرج عليه وتضحك، ما كنت عم تضحك؟ عم بتضحك انت حالك. انت شككتني بحاله. فكرتك بتعرفه. حقك علينا انه متفقين. حقك علينا ولا تواخذنا، عم نمزح معك مزحة صغيرة. طيب ولا يهمك. عندك شيء زعرضناها؟ لا ولا يهمك. شوف الكاميرا وينها.